السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اعتبروا معايا بما قديت هادشي ونتوكلوا على الله. دونك بالنسبة للناس اللي باغيين يطاغيو ويبارطاجيو، الوغ سي امين صلاح فيما يخص البريباراسيون اللي تنديرو مع لي زيليف ديال البكالوريا فيما يخص هادشي اللي واقع دابا اكطوالمون ديال كورونا. الوغ بيسكو لي زيكول سدو ايتو، دونك حنا نصوم دي سوليسيون التيرناتيف. الوغ في الحلقة ديال اليوم فهي حلقة جد مهمة لأن ça permet un peu de répondre aux besoins des élèves en matière d'économie générale, et plus précisément c'est au niveau des agrégats de la comptabilité nationale. C'est bon, il y en a ceux qui considèrent que c'est درس cauchemar. Par contre انا تنconsidérer comme étant واحد الدرس اللي خصو شوية ديال الخدمة وصافي والامور غادا تقاد. Donc, je ne suis pas ici pour expliquer le cours, je suis ici pour répondre à vos questions. أنا هنا لكي أجيب على تساؤلاتكم فيما يخص درس des agrégats de la comptabilité nationale. Donc, مرحبا بكم الناس اللي بغات تبارطاجي، اللي عنده شي تساؤل مرحبا. غادي نحاول يعني نكون ندقق الإجابات ديالي باش فريمون نحيدو toute question ولا toute ambiguïté dans ce sens. دونك معكم الأستاذ أمين نصر الله، أستاذ بمجموعة من المدارس الخصوصية هنا في الدار البيضاء، وتنقدم فيديوهات في يوتيوب وفي لاباج اوفيسيال ديالي. دونك مرحبا بكم. جو vous donne le temps باش ديروا لو بارطاج بيناتكم وتبارطاجيو في لي باج الاخرين وفي لي جروب الاخرين. الوغ كيما تنقول لكم vous avez le plein droit باش تاخذوا هذا الفيديو من بعد تحطوه في لي باج ديالكم، ça me dérange pas. Alors c'est des vidéos qui sont destinées les élèves ديال البكالوريا المغرب كامل بصفة عامة، وخاصة حتى les élèves اللي تيقراو عندي ولا عندهم des difficultés par rapport لهاد لو شابيتر هذا. دونك انا هنا باش نجاوب على جميع الاسئله ديالكم ديال لي زاغريغات د لا كونطابيليتي ناسيونال. الوغ بالنسبه لي لايف اللي وقفنا فيهم البارح درنا واحد كيسيون ريبونس بارابور لي بوليتيك ايكونوميك، دونك نقدر نرجع من بعد عاوتاني ندير لكم كيسيون ريبونس على لي بوليتيك ايكونوميك. مازال حنا راه موقفناش الشرح ديالنا باسكو حنا وقفنا في لي زيكسبليكاسيون اون تيرم ديال لي تابلو، لي زيبيزود ديال لي تابلو، وقفنا في لي ميزور نون تاريفير. درنا يلا كنا درنا الكونتينجونتمون، درنا لي بروهيبيسيون، يلا كنا غادي ندخلو درنا واحد البتي رابيل ديال لي ريجيم دو شونج، فلوتون، فيكس، ابريسياسيون، ديبريسياسيون، ديفالواسيون، ريفالواسيون. وقفنا هنا ما كملناش الدرس باش نقولوا كيفاش لا ديبريسياسيون كتساهم في لي ميزور كي سون بروتيكسيونيست افان دونكوراجي لي اكسبورتاسيون و بيسي لي امبورتاسيون. هادشي غادي نحاولوا نهضروا نكملوا فيه ملي غيكون لايف اللي عنده ريلاسيون مع هاد لا بارتي دو كور. Actuellement, les questions-réponses qui sont faites de la vidéo, c'est des questions-réponses liées les agrégats de la comptabilité nationale. Donc, vous pouvez poser toutes vos questions. On a un peu de jawab عليهم إن شاء الله. Donc, à condition, il est que je rappelle les formules les كاينين ولا. Bon, ça dépend de vous. Ça dépend que de vous. نتوما عزلوا انا غادي نجاوب لكم على الاسئله ديالكم، هادشي اللي غيكون. دونك جو سي كو البروبليم اللي كاين سي كو انا ما تنعلمش وقتاش كندير لايف. سا جو لو سي سي بلو فور كو موا فيو لي زونغاجمون ديالي يعني مع التلاميذ ديالي ومع لي كور ا ديستانس اللي تندير. دونك سا دوفيان ديفيسيل دو بريفوار باش نقدر ندير لكم لو لايف. مي بيسكو الوقت اللي كيكون عندي راني تنحاول ناخذ واحد 45 مينوت ولا 30 مينوت ولا 1 اور باش نحاول ندير فيها جدي ونجاوب لكم على التساؤلات ديالكم. Donc, en attendant que les autres arrivent, je suis en train d'attendre les questions ديالكم. Une méthode باش نحفظوا les agrégats. Très bien. Alors, c'est أبو العلا. الصوت انا راه قربت عرفتي علاش درت هاد الحاله كامله؟ درت باش نقرب وجهي الكاميرا باش يتسمع، حيت راه ما عرفتش علاش مي جو بونس كو غيقدر نتوما يكون عندكم مشكل في التليفون، باسكو انا راه قريب ليا التليفون بزاف لوجهي، راه قربت لوجهي باش تسمع الكاميرا.
دونك واش الا بعدا قبل ما نجاوب على الاسئله ديال ريم ونجاوب على السؤال ديال ابو العلا. دونك سي بون الصوت كيتسمع مزيان. تري بيان. ابو العلا الا بغيتي تحفظ لي فورمول ديال لي زاغريغا خاصك دير في راسك بعدا كاينين 4 انواع ديال لي زاغريغا. لي زاغريغا ديال لا برودكسيون، لي زاغريغا ديال لا ديبونس، لي زاغريغا ديال ليبارن ولي زاغريغا ديال الريفوني. كنحط واحد لا كلاسيفيكاسيون، كنشد ورقه وكنقسم الورقه على 4 ديال لي بارتي. لي زاغريغا ديال لا برودكسيون، البي بي. كيفاش كيتحسب البي بي بلي ميثود؟ سي سون دي ميثود ديريكت. لي 3 اوبتيك اللي عندنا، اوبتيك ريفوني، اوبتيك برودوي برودكسيون اي اوبتيك ديبونس. عندي انكور لا ميثود ديال ريسورس، ديال لي ريسورس. لي ريسورس يعني قلنا كنقولوا بان لي ريسورس كيساوي البي بي بلس لي امبورطاسيون، دونك البي بي كيساوي ريسورس موان امبورطاسيون. وخصنا نعرف لو طو دو كرواسون سي لانديس ديفولوسيون ديال البي بي. هادي دون بار. كنمشي لي زاغريغا ديال لا ديبونس، نعرف كيفاش كتحسب لا دوموند جلوبال، كيفاش نحسب لا دوموند انتيريور، لا دوموند اكستيريور نت، نعرف كيفاش نحسب لا دي سي اف، نعرف كيفاش نحسب لانفستيسمون ناسيونال، نعرف كيفاش نحسب لي فور على انفستيسمون. يعني ساليت من لي زاغريغا ديال لا ديبونس. نمشي لي زاغريغا ديال الريفوني، نعرف كيفاش كنحسب الكالكول لو ار ان بي، كيفاش كنكالكول الار ان بي دي، كيفاش نكالكول الاخ بي ان او، الاخ تي ان او، تي سي ان او. يعني ساليت لي زاغريغا ديال الريفوني. نمشي لي زاغريغا ديال ليبارن، كيفاش كيتكالكولا لو ان بي، كيفاش كيتكالكولا ليفور ديال ليبارن سي ليبارن سور البي بي فوا 100، وكيفاش نكالكولي الكاباسيتي و بيزون فينانسمون. ملي تنعرف هادشي كندير لا ستركتور، كندير واحد الشيما في راسي، ما كيبقاش عندي مشكل في لي زاغريغات لا كونطابيلتي ناسيونال نهائيا. دونك من غير لي كالكول خاصني لي ليكتور. لي ليكتور حتى هما خصني نكون عارف لي ليكتور دو شاك اغريغات لا كونطابيلتي ناسيونال. Très bien, la différence entre, نشوف pourquoi. alors بلاتي نمشي وحده بوحده. Alors اول حاجه بعدا بات لي واحد لا كيسيون ديال بي بي اون فوليوم و بي بي اون فالور. بي بي اون فوليوم و بي بي اون فالور هنايا بديت نهضروا على لو ديفلاتور. لو ديفلاتور سي اون اناليز غادي نقراوها في لو سوبيريور. خصنا نعرفوا منين ما كنبغيو نحسبوا البي بي. نعطيكم ان اكزومبل باش تفهموني مزيان وتكونسونطروا معايا باسكو سا نيسيسيت اون اكسبليكاسيون كي ابروفوندي. غادي نتخيلوا dans une par exemple dans une année spécifique, supposons حنا تندويو على 2016. 2016 le PIB كيساوي 100 unité monétaire. عطيتكم انا ان اكزومبل كيساوي 100. البي بي كيساوي 100 مليار 100 مليون 100 شي حاجه 100 unité monétaire. في 2000 حنا قلنا في 2016 كيساوي 100. في 2017 لقينا البي بي كيساوي 110. او داك تيب فيزويلمون كيبان لي بان لا فالور ديال البي بي راه طلعت من 100 ل 110. ولكن شكون اللي قال لي بان الانتاج، الكميه الانتاج اللي كانت في 2016 بقات هي كميه الانتاج اللي كاينه في 2017؟ لان في 2016 غادي نتخيلوا بان هذيك 100 باش حصلنا عليها بعنا 10 المنتوجات. سي جوست ان اكزومبل باش تفهموا. وفي 2017 ملي مشينا نشوفوا الكميه المنتوجات اللي بعنا لقيناهم 10. دونك علاش البي بي داز من 100 ل 110؟ غادي نقدروا نقولوا بان تو سامبلومون il y a eu l'effet de l'inflation. il se peut que لو بري اللي كنبيعو به طلع اوتوماتيكمون. ملي غنبغي نحسبوا لا سوم ديال لا ريشيس غنلقاو لا فالور ديال البي بي طالعه. ولكن غيالمون ملي جينا نشوفوا لقينا الكميه بقات هي في 2016 كانت 100، في 2017 بقات نفس الكميه هي ديال 100. اي بورطون البي بي طلع. البي بي طلع سي باسكو il y a eu un effet d'inflation, parce que peut-être que les prix ont augmenté. c'est pour cela que le PIB est passé de 100 à 110. حنا باش نحيدوا l'effet de l'inflation كنديروا ce qu'on appelle le déflateur. Le PIB en volume c'est un PIB qui est calculé en dehors de l'effet d'inflation. Le PIB en valeur c'est un PIB qui prend les prix de l'année en cours, c'est-à-dire تناخذوا الاثمنه بليفي de l'inflation ديالهم. وهذه لا ديستينكسيون اللي كاينه ما بين البي بي en volume et le PIB en valeur. alors pourquoi on ajoute la TVA et droit et taxes à l'importation à la somme des valeurs ajoutées dans le calcul PIB. كوثر حنا ما غنمشيوش لاسبري اناليتيك ولكن غادي نجاوبك. الوغ علاش؟ لان كونط اون بارل دان بي كي اوفير سور لو ريست دو موند، ملي كنهضروا على واحد البلاد اللي كدير واحد العمليات ديال لامبورطاسيون، اوتوماتيكمون ملي كتخلصيها انت كشركه كتخلص انت لا تي في كي لي او دروا دوان. هذيك لا تي في اللي خلصتها منين جبتيها؟
راه جبتيها من لا فالور اجوتي ديالك، من الارباح ديالك انت شديتيها وخلصتي لي برودوي لي دروا دو douane qui sont liés aux produits d'importation. Alors automatiquement, il va نحسبوا la vraie valeur ajoutée, on doit prendre à la fois la valeur ajoutée que tu as créée, on va prendre en considération les droits de douane que tu as payés en termes des importations. تي كنزيدوها باش نحسبوا la somme des valeurs ajoutées. C'est une modification qui est numérique تنديرها هنا pour le calcul de PIB المغرب. كنشد la somme des valeurs ajoutées وكنزيد عليها les impôts sur les produits importés وكنقسم منها les subventions. Très bien. شنو عندنا s'il vous plaît monsieur l'interprétation. Alors بلاتي غادي نمشيو وحده بوحده باش نقدر نجاوب على كل شيء. Amira, s'il vous plaît, monsieur, l'interprétation في les agrégats ماشي bien sûr Amira. La lecture, est-ce que tu connais حافظة la lecture? La lecture ملي كنقول لك عطيني la lecture ديال PIB. Au Maroc, la richesse nationale créée par les agents économiques résidents est de X millions de dirhams. ولكن ملي كنقول لك interpréter supposons عندك une évolution, عندك le taux de croissance في 2010 في 2011 في 2012 في 2013. Le taux de croissance supposons 2% 3% 4% 5%. كيقول لك interpréter l'évolution ديال البي بي. انت كتمشي كتقراي les différents taux de croissance كتقولي بان البي بي من هذا 2010 داز من 2% ل 2013 ولا 3%, puis il est passé من 3% 4%. كديري une interprétation, c'est comme si que tu es en train de donner c'est pas une analyse, mais c'est juste tu es en train de reprendre les données liées dans le tableau sous forme d'un paragraphe ou une interprétation de le résultat. Mais la lecture, elle doit être spécifique. القرايه خاصك تكوني حافظاها لان عندنا une lecture qu'on doit respecter au niveau du programme de baccalauréat. الا درتي une lecture من عندك ما غاتاخديش لا نوت. alors les lectures خاصكم تكونوا حافظينهم, راه ديجا نشرتهم غادي نعاود نشرهم في البروفيل ديالي. مزيان. alors واش l'offre global هو la richesse créée par les agents économiques résidents. Alors حنا كنعرفوا l'offre globale مناش كتكون. L'offre globale c'est les ressources اللي كاينين dans un territoire donné. حنا ملي تندوي على l'offre et la demande راه بحال اللي تندوي على les ressources et les emplois. Alors l'offre c'est-à-dire l'origine des biens et les services. L'origine des biens et services c'est à la fois le PIB وكنزيدوا عليه ce qu'on appelle les importations de biens et services. Parfois ما كيعطيوش les formules directes تلقى bien sûr ما تعطوكش les formules directes. راه هذا هو الانتيغي ديال البروغرام ديال البكالوريا في لي زاغريغا. راه كاينين بزاف ديال لي ميثود بور كالكولي. نعطيكم مع مثال باش تفهموني. الا مشينا لي 3 اوبتيك اللي عندنا PIB, optique revenu, optique dépense et optique production. Optique production, c'est la somme des valeurs ajoutées plus les impôts et des subventions. L'optique dépense, c'est la dépense de la consommation finale plus la FBCF plus la variation de stock plus X moins M. L'optique revenu, c'est la somme des salaires plus les revenus mixtes plus l'excédent brut d'exploitation plus les impôts et des subventions. Alors اللي بغيت نتليميتها هنا غادي نقول لها صافي هذوما اللي دخلوا الفورمول اللي عندي في البي بي. ولكن لا, الا مشيت لي زاغريغا ديال الريفوني كنلقى بان الار ان بي دي هو البي بي بلس ار تي ان او. دونك الار ان بي دي سي لو ريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل كيساوي لو بي بي بلس ريفوني اي ترانسفير نت اكستيريور. دونك من هذه العمليه نقدر نخرج لا فورمول ديال البي بي. الا كانت الار ان بي دي كيساوي هو البي بي زائد الار تي ان او, دونك البي بي كيساوي الار ان بي دي مو ار تي ان او. راه هي فورمول قدرت نخرج بها لو بي بي. الا كانت عندي لو تو دو كرواسونس عاطينيك التو دو كرواسونس 2000 باغ اكزومبل 2019 كيساوي 3.2% وعاطينيك البي بي ديال 2019. الوغ اترافير لا فورمول ديال لو تو دو كرواسونس نقدر نقلب على البي بي ديال 2018 ساشون كو لو تو دو كرواسونس كيساوي البي بي ديال 2019 ناقص البي بي ديال 2018 على البي بي ديال 2018 فوا 100. دونك نغومبلاسي نحط لو تو دو كرواسونس هو 3.2% ونحط البي بي ديال 2019 باغ اكزومبل هو 980 مليار ديال الدرهم و2018 غادي نعوضو باكس وغادي نقلب على المعادله من الدرجه الاولى اللي فيها اكس مجهول واحد خصني نجبدو هو غادي نجبدو بلا ميثود ديال لي زيكس. دونك راه يدير بليزيور فورمول سي اون فونكسيون ديال لي دوني ديال لا كونطابيليتي ناسيونال اللي كيعطيوك. تقدر تخرج البي بي من d'investissement وعطينيك l'investissement national كيقول لك لي البي بي sachant que l'effort à l'investissement كيساوي l'investissement national على البي بي فوا 100 عطينيك لا فالور ديال l'investissement وعطينيك لا فالور ديال l'effort à l'investissement البورسونتاج غتعوض البي بي باكس وغتخرج. ايوب غادي تدخل www.aminsarlah.com غتمشي لواحد لابارتي فيها ليفر غراتوي فيها اكثر من 3000 ليفر. راه ما تيليشارجي مع راساتك. Le financement externe
direct et indirect. Alors, le financement externe, ça fait partie du programme de la fac, ça n'a rien à voir avec le programme du baccalauréat. Alors, je vous invite à rester dans le cadre parce que ce sont des vidéos qui sont orientées plus pour les bacheliers et non pas pour les universitaires. وفي الفينانسمون عندنا interne وعندنا externe. حنا حتى بغيتي تدوي على داكور لو فينانسمون ديال اللي عندنا حيت كاينه هذيك لا بارتي ما بقاتش في البروغرام ديال البكالوريا في الكوتي ديال لو فينانسمون خصنا نمشيو على لو فينانسمون ديال الفينانسمون فيا لو سيكتور ديال لو مارشي بورسي. الناس اللي قراو لو فينانسمون بانكير ça a été exclu au niveau du baccalauréat. ما بقاتش ما عندناش financement via le secteur bancaire. عندنا le financement qui se fait à travers la bourse. Ou le financement qui se fait à travers la bourse, c'est un financement qui est externe parce que la distinction entre financement interne et externe, le financement interne c'est lorsque l'entreprise finance ses besoins à travers la capacité de financement d'elle là, نتخيل l'épargne اللي تدير اللي كتشد la valeur ajoutée وكدير لها la répartition, كتشد لها une partie qui ne va pas être distribuée. Avec la partie qui ne va pas être distribuée, c'est ce qui va servir à l'investissement et on parle d'un financement qui est interne. Mais le financement externe, c'est la partie qui est relative le secteur à la fois boursier et le secteur bancaire. Alors le financement direct, c'est le secteur boursier. Le secteur boursier, vous l'avez في البروغرام. اما le financement via le secteur bancaire, يعني ما بقاش محيدوه. هو اللي فيه هو في الا كنتو قريتو في الكور دو جور وكان عندكم شي استاذ اللي حاول يعطيكم الدور ديال البنك سنترال والدور ديال لي زورغان اللي كاينين في لا بنك سنترال داكشي ما بقاش حيدوه في البروغرام باسكو سا فو بوفر هاد الانرجي وما عندكمش في الامتحانات الوطني. Donc, ouais, j'essaie un peu de répondre à toutes les questions. كوم سا باش نحاول انا نكون فريمون نكون شامل في ليزانت. فراس واش جاوبتك اخويا على السؤال ديالك؟ الا جاوبتك ندوزو لحاجه اخرى. الزنوبه بين T1 moins T0 sur T0 fois 100. Alors T1 moins T0 sur T0 fois 100 هذه سي le taux de variation. سي اما كنسميوه le taux de variation ولا كنسميوه le taux d'évolution. راه كاينه une différence ما بين l'indice d'évolution et le taux d'évolution. L'indice d'évolution c'est T1 sur T0 fois 100 اما l'indice de variation plutôt m'excuse. Le taux de variation c'est V1 moins V0 sur V0 fois 100. Alors la structure du PIB. La structure du PIB c'est combien participe l'analyse sectorielle. L'analyse sectorielle, quand on parle de la part qui est relative à chaque valeur ajoutée dans la création de la richesse, supposons que le PIB, on a vu que le PIB qui est la somme des valeurs ajoutées. La somme des valeurs ajoutées fait la valeur ajoutée primaire ou secondaire ou tertiaire. Donc il est mesurer la structure du PIB par exemple, avec les valeurs ajoutées, on va dire que la valeur ajoutée mais le PIB. Valeur ajoutée primaire مقسوم على le PIB fois 100, valeur ajoutée secondaire مقسوم على le PIB fois 100 et valeur ajoutée tertiaire مقسوم على le PIB fois 100. C'est ce qu'on appelle la structure ديال le PIB. ولا ستركتور ما تقدر تكون عاوتاني ان فونكسيون ديال لي زوتر اليمون حيت ملي كنقول لك البي باش كيساوي لوبتيك ديبونس. البي بي اوبتيك ديبونس سي دي سي اف زائد لانفستيسمون ناسيونال زائد لا دوموند اكستيريور نت. وهنا نقدر نكالكولي لا ستركتور دو بي بي ان فونكسيون ديال هاد لي زيليمون دو لا ديبونس. دي سي اف على البي بي فوا 100 لانفستيسمون على البي بي فوا 100 اي لا دي ان على البي بي فوا 100. لا ستركتور هي الهيكله والهيكله كنكالكوليها ان فونكسيون ديال لي زيليمون اللي كيعطيوني. كنشد لي زيليمون اللي يعطيوني كنقسمهم على البي بي وكنضربهم في 100. هذيك هي لا ستركتور وكنقول كل واحد شحال كيساهم بالنسبه المئويه في لا ريشيس ناسيونال. والسيد الا كنتي عاقل عافاك في الغاتراباج ديال 2019 في فري و فو عطينهم باللي لوفر جلوبال. لا لوفر اللي عارف انا اللي بقيت عاقل على خصني نعاود نقرا. جو بونس كو لوفر دو ترافاي اللي عارف انا سي لوفر دو ترافاي. كومون اون ميزور لوفر دو ترافاي. خليني تنقرا السؤال ونعاود نرجع لك عليه. الله يرضي عليك. Alors l'offre راني قلت لك l'offre هي les ressources يعني ملي كيجيو les biens et les services كيجيو من le PIB وكيجيو من les importations. Ferra c'est le programme de la Tunisie parce que le cadre référentiel اللي عندي c'est le programme de baccalauréat mais كاينين اسئله اللي هي ستاندار كيتحطوا في كاع monsieur la lecture ديال l'indice d'évolution ou taux de variation. ايمن ça dépend l'agrégé اللي كتخدم. الا قال لك غدير la lecture ديال l'indice d'évolution du PIB وعطينك l'année de base parce que شنو هي T0 T0 c'est l'année de base. Supposons que le PIB عطينك ديال 2018 وعطينك l'année de base هي 2012
قال لك حسب لي لانديس ديفوليسيون. اش كدير البي بي ديال 2017 مقسوم على البي بي ديال 2012 فوا 100. هنا في لا ليكتور غتقول بان لا ريشيس ناسيونال كريي بار لي زاجون ايكونوميك الا كان طلع اوغمونتي بهذاك الشيء في المية بارابور لاني دو باز اللي هي 2012. اما في لو تو دو فارياسيون ما يمكنش يعطيكم تو دو فارياسيون الا ولا كانوا عامين ملاصقين. لاحظتي معايا انا في ليكزامبل الاول ديال لانديس عطيتك 2017 و2012 شحال من فرق ديال الاعوام كاين بيناتهم. اما في لو تو دو فارياسيون غادي تلقى ديما 2017 2016 ولا غتلقى 2019 2018 ديما اعوام جوج ملاصقين. دونك ملي غنبغي ندير لا ليكتور سوبوزون ديال البي بي غنقولوا بان لا ريشيس ناسيونال كريي بار لي اجون ايكونوميك ريزيدون a augmenté par exemple de 2% en 2018 par rapport à 2017. Par contre, l'indice d'évolution كان دير en 2018 ولا en 2017 par rapport à l'année de base على حسب التمرين اللي عاطينك. Très bien. Je pense que هادو هما الاسئله اللي عندي دابا. عطوني لي فورمول اللي باقيين واحدين فيهم، شنو هما لي كالكول اللي باقيين مبرزطينكم، شنو. Donc essayez de poser le maximum de questions, vous profitez. J'en suis sûr et certain que حيت الناس ما خبارهمش كاين لايف. دونك حتى الليل عاد كيكونوا الناس بزاف. سي الفضل ديالك العام اللي داز نجحت في الباك ليبر. مرحبا سي مو، بالعكس هذا زعما كاين صافي فريمون بليزير، والله هذا شرف ليا، صافي فريمون بليزير. دونك essayez de poser les questions ديالكم في لي زاغريغا. علاش كنبغي نحط في حاجه وحده، علاش باش فريمون ما نخرجوش من الكادر ونبقاو هاد الفيديو ملي غادي تلقاوه من بعد تلقاو غادي يساهم لكم في الاجوبه ديال جميع الاسئله اللي غيكون عندكم باغ لو سويت. حيت ملي تنشدو كلشي تنحطو في فيديو واحد تتخربق الدعوه. من بغيت تراجع من بعد غنولي كتدخل هنا شويه غتلقى هنا شويه غتلقى انفورماسيون هنا. انا سي ان بو دونكادري لا ديسكوسيون ديالنا. capacité au besoin ou besoin de financement, que signifie? Alors, la capacité ou le besoin de financement, c'est une comparaison entre l'épargne nationale brute et l'investissement national. غادي نخرجوا من le point de vue macroéconomique ونمشيو le point de vue microéconomique. غندرج معاك. يعني دابا انت عندك في جيبك 100 درهم اريم، ياك عندك 100 درهم وبغيتي ديري واحد الاستثمار ديال 300 درهم. خذوا هاد لي فالور صغيورين باش نفهموا، حيت في لا رياليتي سي اوتر شوز. الوغ عندك واحد الاستثمار باغا ديري 300 درهم وفي جيبك يلاه فيه 100 درهم. دونك غادي نقولوا بان سميتك ريم عندك واحد لو بوزوان دو فينانسمون ديال شحال، ديال 200 درهم، لان في جيبك فيه 100 درهم وانت باغا تخرجي 300 درهم ديال الفلوس، عندك استثمار باغا ديري. الوغ كاتيغوريكمون غادي نفهموا بان ريم الا كان عندها فلوسها 100 درهم وباغا دير واحد لانفيستيسمون ديال 300 درهم غيخاصها 200 درهم. دونك غادي نقولوا بان ريم جاتك واحد الكابيتال عاوتاني حدا اخر صيفطوه لك شي واحد الناس من برا صيفطوا لك 100 درهم. دونك انت شحال مخبيه دابا؟ مخبيه 100 درهم وغنزيدوا عليها لو ترانسفير نيت دو كابيتال غنزيدوا عليها واحد 100 درهم جاتك من على برا، ياك انت صيفطتي شي فلوس وجاوك شي فلوس من على برا، بقات بحال قلتي شاطلك من الفلوس اللي على برا شاطلك 100 درهم. دونك انت في جيبك 100 درهم وغنزيدوا على 100 درهم اللي جاتك اللي شاطلك من على برا، وانت مازال باقي عندك واحد النقص ديال 100 درهم لان ناويه تستثمري 300 درهم. دونك في لو كالكول اللي غنديرو هنا غنديرو تو سامبلومون غادي نشدو 100 درهم اللي عندك في جيبك وغنزيدوا عليها الفلوس اللي جاوك من على برا، وغادي تو سامبلومون غادي نكومباريوها مع الفلوس اللي ناويه تخرجي. غنلقاو بان 200 درهم اللي في جيبك اللي وصلاتك و 300 درهم اللي باغا تخرجي غتحطك واحد النقص ديال 100 درهم، عندك ان بوزوان دو فينانسمون دو 100 درهم. دونك هنا اون بو لابليكي سور ان بيي. غادي نشوفوا كاع لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين في المغرب، غادي نشوفوا شحال الفلوس جامعين. غادي نشدوا ليبارن ناسيونال بروت سيتادير تو ليبارن ديال توت ليبارن ديال لي زاجون ايكونوميك اللي عندنا. ليبارن سي ان نون فيمينا، كنشدوا ليبارن كامل اللي عندنا في المغرب وكنزيدوا عليه الفلوس اللي جاونا على برا وكنقصوهم من الاستثمارات ناويين نديرو. كيعطينا سكون ابل لو بوزوان دو فينانسمون الا كان لو شيفر لو ريزولتا نيجاتيف. اما الا كان لو ريزولتا بوزيتيف كتدوي على اون كاباسيتي دو فينانسمون. دونك au Maroc, nous avons un besoin de financement. Parce que les investissements qu'on souhaite faire sont largement supérieurs mais les l'épargne. Et à ce niveau-là, on dit que nous avons un besoin de financement. كيفاش يمكن لنا نحيدوا هذا le besoin de financement من le territoire national ديالنا؟ كنديروا ce qu'on appelle une épargne، كنمشيو نديروا l'endettement externe، كنمشيو نتسلفوا من خارج المغرب باش نقدروا ناخذوا داك الفلوس على برا، لان الفلوس اللي في المغرب كاملين خديناهم ما بقاوش. وكومباريناهم على l'investissement لقينا بان l'investissement كبر من l'épargne. automatiquement عندنا un besoin pour pouvoir absorber هذاك les besoins. On doit faire appel à tout simplement l'endettement extérieur. غادي نتسلفوا من على برا، غادي نعيطوا على شي بلاد تسلفنا ولا غنتسلفوا مع لا بنك مونديال ولا بو امبورط باش نحيدوا لو besoin de financement. دونك هادشي اللي كاين. PIB optique dépenses. Alors
يوسف اشنو جاي مزاحم معنا هنا؟ يوسف سي مون فخير. مسيو في لا ليكتور امتى خاصنا نقولوا اوس ولا اوغمونطاسيون؟ كتقول اوس ولا اوغمونطاسيون ملي غيكون عندك اون كومباريزون ديال لو سول شيفر في دو بيريود. يعني سي با لو سول شيفر، لو سول اغريغا في دو بيريود. يعني عندك بي بي 2016 وعندك بي بي ديال 2017، راه غتقول واش طلع ولا هبط. ما يمكنش انت عندك دي سي اف 2017 وعندك بي بي في 2018 وغتقول لها واش طلعت ولا هبطات. ما يمكنش. ملي غيكون عندك دو غروندور ماكرو ايكونوميك وكتكومباريهم في لو طون، هنا كتقدر تقول واش طلع ولا هبط. جينيرالمون ملي كتكون عندك طو فارياسيون بوزيتيف، ملي كيكون ان شيفر بوزيتيف طو فارياسيون، يعني ملي كيكون عدد موجب وهذاك العدد موجب طلع ما بين جوج عامين، كتسمى اون اوغمونطاسيون. مسيو ما فاهماش مزيان الار ان بي دي. هو الار ان بي دي الا بغيت نشرحو لك اورالمون جو في فيغ ان ايفور، جو سي با واش غادي تفهمين ولا لا، باسكو هو فيه شويه ديال لي كالكول. ما نحاولوا ندويو عليه واحد شويه. هادشي اللي غنقول دابا راه جد مهم لواحد الدرجه ما كتصورش. دونك ندويو على الار ان بي دي، ولكن خاصكم فريمون تركزوا معايا وما تسولوني حتى شي سؤال دابا باش نحاول نخدم معكم الار ان بي دي بيان كوم يلفو. الوغ سي سي لو كا، حاولوا تعطيني ان بتي سين هنايا سور لي ميساج ديالكم باش نقدر نجبد معكم الار ان بي دي. واش كنحسبوا حتى شوف هذوك لي كاركتيرستيك ديال لي زانديس راه ما سي ميم با لا بين باش تدخل من راسك فاطمه. هذوك سي دي كاركتيرستيك الا بغا البروفيسور يديرهم معاكم. خاصكم تعرفوا ديروا لو كالكول ديال الانديس ولا ليكتور ديالو. لا كومون ميزوري لوتوفينانسمون؟ لا لوتوفينانسمون سي tu dois chercher un prof de comptabilité. حنا في المغرب ما عندناش في لوتوفينانسمون، ما كنحسبوش في ليكونومي جينيرال. انا شويه ان بروفيسور ديال l'économie générale. Mais عقلت حل ça dépend parce que كاينه une méthode je pense que à travers la valeur ajoutée ملي كنحيدوا les différents éléments de la distribution تيشاتنا la capacité d'investissement كنسميوها autofinancement. mais il faut voir un professeur ديال la comptabilité باش نعطيك شي حاجه اللي هي qui est sûre. alors je vous remercie prof. الفضل ديالك فهمت l'économie générale. مرحبا avec un grand plaisir. شخصية خيالية، التسمية ديالك عجيبة. مي مرحبا بك، با بروبليم. s'il vous plaît prof lecture de change. prof s'il vous plaît la lecture dès le taux d'épargne au Maroc en 2019 par exemple. L'épargne nationale brute ou l'épargne de tous les agents économiques représente avec le pourcentage par rapport à la richesse nationale. Ça c'est pas quelque chose qui est compliqué. زيد شنو كاين؟ دونك نبداو الار ان بي دي. الا بغيتو نبداو الار ان بي دي قولوا عليا باش هاكي خصكم فريمون تاخذوا ورقه وستيلو باش تقيدوا القواعد اللي غادي نقول لكم. دونك اساي دو بروندر، نعطيكم واحد شويه الوقت باش تجيبوا ورقه وستيلو ونعطيكم كاع لي فورمول خصكم تكونوا عارفين في الار ان بي دي دو ا ا زد. يعني حيت لي زاغريغا ديال ليبارن سي دي زاغريغا qui sont très importants. plutôt ديال لي revenus sont des agrégats qui sont très importants. خصني نميتريزيهم في البروغرام ديال البكالوريا باش ما نتصيدش في نهار الاكزامان. la capacité le besoin concerne l'état الى خرج لنا besoin signifie que l'état non Rim, quand on parle du besoin de la capacité de financement, c'est relatif à tous les agents économiques, non pas l'État. L'État, c'est un agent économique, c'est un secteur parmi les autres. Les agrégats, tous les secteurs institutionnels. Alors, le Maghreb, c'est tous les agents économiques. Alors, le Maroc qui est enregistré, non pas l'État. La comptabilité nationale, les agrégats de la comptabilité nationale, ça concerne tous les agents économiques en même temps. Même l'État, c'est une administration publique, c'est un seul secteur institutionnel parmi les autres. Monsieur la lecture du taux d'inflation au taux de chômage. ايمن حتى نساليو هاد لابارتي ديال الريفونو نرجع معاك لهادشي ماشي مشكل. لي انترفونون د لا بورس ضروري نحفظوهم. لا ما انا ماشي كنقول لها تحفظ، تكون عارفهم شكون هما لي ديفيرونس انترفونون. سي اون بارتي كي ليتيرير في الكور، ما سا نيسيتيت با اون تكنيسيتي.
تعلموا شويه، تحافظوا شويه، تحيدوا العجز. لي فورمول هذوك راه خاصكم ضروري منهم، لي ليكتور خاصكم ضروري منهم. كاينين كيلكو زيليمون اللي هما كيسون ليتيرير في البروغرام، نحاول ما نبقاش مقصح راسي ونقول صافي لا الحفاظه لا، شي حاجه تفهم. غتاخد ورقه وستيلو غادي تصايب واحد البتي ريزومي سطر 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 في لي انترفينون. Alors, qu'est-ce que nous avons ici? Alors, nous avons un problème au niveau de la connexion. Alors, la capacité, les besoins de financement, RNBD, voilà, défi mosquée. Donc, j'ai une question qui est la différence entre le taux et l'indice d'évolution. Déjà, دويت عليها. Question, je vais enregistrer la vidéo, bien sûr. On va donner comme des exercices. La différence entre PIB et RNB. Donc, شوف انا جو دون 5 minutes 10 minutes 10 دقائق غادي تمشيو تاخذوا ورقه وستيلو وغادي نرجع لكم ونخدم معكم لي زاغريغات ديال لو ريفوني وندوز لحاجه اخرى. يلاه جو دون 10 minutes جو تيرمين لو لايف ايسي ونتلاقاو 10 دقائق ولا 15 دقيقه ماكسيموم غادي نخدموا لي زاغريغات ديال لو ريفوني. وسيروا جيبوا ورقه وستيلو انا غادي نرجع عندكم. يلا.